كل انسان وين جا غرامه، بحيث الكره معناها اذا كان ركبت في جسم انسان ما عادش يخرج منها. على قد ما الامكانيات تزيد قد ما الفرجة ما تستاهلش المصاريف نتاع اللعب الموجود، ما تلقاش قد فلوسك قد اللعب، ما ثماش فرجه قطعت جري ولهيث ما ثماش كان les tableaux اللي كان يعملها محمد العقربي وجماعته كي تشرب قبل 6000. احنا نحبوا نبنيو ملعب توا بتاع 50,000 وانت تجي تشرط عليا باش نعمل 6000. الفنيات قلت، يظهر لي المادة تغلبت على كل شيء. محمد العقربي طلع في 5 ملايين مواطن، اليوم احنا 10 ملايين ولا 11 مليون. وين محمد العقربي؟ وين اسكندر السويد؟